شنو تقدر تشتري ب 10,000 دينار عراقي بس بالمانيا؟ يعني ايش قد قيمتهن هنا بالمانيا؟ قيمتهن 7 يورو. شنو نقدر نشتري بهاي 7 يورو بس بالمانيا؟ قبل لا نبلش حط لنا لايك لهذا الفيديو، واذا انت كنت عايش بالمانيا احفظ هذا الفيديو عندك لان راح يفيدك. وهسه وصلنا يم سوبر ماركت بغداد. جاهز ابو الضلوع؟ يما ابو الضلوع، هي غير لعبه المسواق، تعالوا ويانا. اضرب. وهنا نعرفكم على عمو ابو رنا صاحب سوبر ماركت بغداد. يا اهلا وسهلا بكم، شرفتونا باسواق بغداد. لك ابو الضلوع، شوف جبت لك قمر عرب طلع عندهم عراقي ما لهنا. اضرب. لك اضرب ابو ضلوع، شوف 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 الكمية امتياز. لك حسوني هاي شنو؟ عمي باسواق بغداد. ايه. لك حتى قيمة عندهم. اضرب. ماكو هيجي، اضرب. اضرب. لك ابو الضلوع هاي شنو؟ لك اسبح يا الوسخ وفرح الليفه، صابون رقي وليفه من العراق شرط. اضرب. سوي tag صاحبك قول له تعال اشتري ليفه وسباح. لك ابو ضلوع، إيه. تتذكر من كنا صغار نغمس الكعك بالشاي؟ اي صحيح. طلعتهم هنا الكعك موجود. اضرب. جايبينه من العراق. لك ابو ضلوع طلعتهم صمون عراقي وخبز عراقي.